ما كاش كيفاش يجي رمضان وما نديرلكمش طاجين الجبن. ارواحوا نحضروه كيف كيف. نحكم الكسرونه تاعي، ندير لها مغرفه سمن وزيت، نرمي عليها الطراف تاع الدجاج ونخليهم يتقلاو مليح. بعدها نروحو نضيفوا لها البصل والثوم ونخليهم تاني يتقلاو مليح، وندير لهم توابل نذكرهم اسفل الفيديو، ونزيد نرمي عليها الزيتون اللي كنا غليناه من قبل ونخليهم يتقلاو مليح. بعدها نروحو نمرقوا عليهم ونخليهم يطيبوا على نار هادية. من جهة اخرى نروح نحكم المقله تاعي، ندير فيها البصل ندبلو مليح، بعدها نزيد عليها ال viande hachée على حسب افراد العائلة، نزيد لها الملح فلفل الكحل، وبعد ما يطيب لي نجي نفرغوه في ال récipient تاعنا وندير له نص غراف من المرقه اللي كنا طيبناها تاع الزيتون. بعدها كي نخلطوها مليح نزيدو لها زوج حبات بيض، معدنوس ومغرفه صغيرة la crème fraîche هكا باش تجينا طرية. نديروها في ال moule تاعنا وندخلوها طيب. نروح نحضروا الطبقة تاع الفرماج، نديروا مغرفه كبيرة فرماج مع زوج مغارف حليب وحبه بيض، نميكسيهم مليح بال mixeur حتى تولي القوام كريمي، ونجي نديروها فوق الطبقة تاع la viande hachée اللي تسوها مليح وندخلوها تتحمر. بعد ما طابو قطعتو درتو مع la sauce بالزيتون والدجاج وقدمتو مع رشه.